ودلوقتي زي ما تعودنا جه ميعادنا مع اخبار الطقس واستعراض حالته في مصر وجميع انحاء الجمهوريه. يتوقع خبراء الارصاد طقس مائل للحراره نهارا على اغلب الانحاء، حار على جنوب الصعيد، مائل للبروده ليلا وفي الصباح الباكر على اغلب الانحاء. نشاط رياح على اغلب الانحاء قد تكون مثير للرمال والاتربه على مناطق من جنوب سيناء وسلاسل جبال الاحمر. فرص امطار قد تكون متوسطه على مناطق من السواحل الشماليه وشمال الوجه البحري وسيناء، تكون خفيفه على جنوب الوجه البحري، قد تمتد الى مناطق من القاهره الكبرى وشمال الصعيد على فترات متقطعه. البحر المتوسط معتدل وارتفاع الامواج من 2 إلى 3 أمتار واتجاه الرياح شماليه غربيه. البحر الاحمر معتدل وارتفاع الامواج من 2 إلى 3 أمتار ايضا واتجاه الرياح شماليه غربيه. ونتعرف على مزيد من الايضاحات حول حاله الجو اليوم من خلال بعض درجات الحراره التي ترونها عبر الشاشه.